صدق لو قالوا كل جرف وقباله شاطي. شوف العاهرة المتزوجة تعاملها ويا زوجها تنقلب طنطل قدامه وتنعل الغالي مالته وتسود يومه. بس لما تحب لها واحد على زوجها بالحرام عاهر مثلها يهينها ويسحق راسها ويسبها ويشبعها إهانات وكتل، وتكون مثل الفارة جوا، لأنه تعرف أنه هي ماشية بطريق حرام لازم تتحمل عواقب كل هاي الأمور. هاي العاهرة النكسة الوسخة اللي ماكو أقذر منها قدام زوجها وبيتها تسود عيشة بيتها وجهالها وزوجها، وقدام العشيق الثقاب اللي بالحرام تنطيه كل ما عندها من أحاسيس ومشاعر وحنية، وتهجم بيتها على حساب أنه هي دا تنام ويا عشيقها بالحرام. هذا غضب من ربك من يسلط العاهرة عاهر مثلها ويشبهها. لعنة الله على كل عاهرة ما عرفت تحافظ على زوجها وعلى شرفها وهجمت بيتها ومشت بطريق العهر والحرام. وتحياتي لكل إنسانة شريفة.